سلام، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا كامل هانيين ومتهنيين. Bon، كيما كنتو تشوفوا، اليوم جيت ندير معكم شربه فريك بلا خضره. اول حاجة نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش عندنا؟ عندنا بصل، عندنا طماطم، عندنا شوية لحم ودجاج حميصه. الفريك هنا دايرة 7 مغارف بالذات، وعندنا les épices: فلفل الاحمر، القزبر، فلفل الكحل، القرفه عود، وفلفل العكري حار. هنا عندنا طوماطيش، الملح وزيت والسمن. ونبداو نقولوا بسم الله. اول حاجة نديروها في القدرة نحطوا السمن والزيت. حنطيب على هاد القدرة تهز لي. اول حاجة نديرو بسم الله الزيت، نزيدو لها مغرفه هذه تاع السمن ونخليهم يذوبوا مع بعضهم. في الوقت اللي يذوب السمن مع الزيت، نجيو نديرو هنا الفريك، نرنخوه، نشمخوه في الماء، نغسلوه ونخليوه باش يورم، باه يتنفخ. نغسلو ونرجع لكم. ها هو دوك نولي نكملو. هنا واش ندير؟ نحط البصل في الزيت والسمن. غلطت، نحط الدجاج واللحم مش البصل، mais معليش نحطهم مع بعضهم. معليش، حطيت شوية بصل دوك يتقلى الدجاج مليح واللحم باش نزيد نكمل البصل تاني، نخليهم يتقلاو. نزيد درت هادو، كيفاش تعيطوهم نتوما، الظهر، l'essentiel. من بعد نفتتهم، خلي القدرة تقلى ونرجع لكم. دوكا ما نحطو والو à part هذا. هنا تقلات لنا القدرة، c'est bon. دوك نزيد نكمل نحط البصل هذاك وخليه يتقلى مليح حتى يتكرمل لي. زدت حطيت la quantité اللي مازال تاع البصل، نخليها مليح ونخلي القدرة تقلى مليح bien sûr باش تجينا بنينه. دوكا ما نحط لا ملح لا والو، راكم معايا. Bon، في الوقت اللي تقلى القدرة نجيو نهضروا على الفريك. هذا 8 مغارف اللي درناهم، انا حندير في القدرة 3 لترات حتى 3.5 تاع الماء، يجيوني قد قد 8 مغارف هذه. واللي يدير 2 لترات تاع الماء يدير غير 5 مغارف فريك. القاعدة تقول في الخمسة، 2 لترات ماء لازمها 5 مغارف فريك. هذه طباخين يديروها، les chefs في العراس يكيلو بالماء. شوفوا كيفاش يتغونفلا، شفتوا كيفاش يزيد مع دوك يزيد تحطيه في المرقه وكيفاش يزيد يتنفخ، تجي شوربة قد قد. هذا ما كان، حبيت نوريكم بدل لابسه. صافي، اللي دير ليترات دير غير 2.5 مغارف ولا 2 مغارف تاع الفريكس الا كان خشين اكثر من هذا. شوفوا انا تاعي كيف حبه رقيقه، 2 مغارف حتى 2.5 مغارف في الليتره. 5 لترات عندك 5 مغارف، وفي 3.5 لترات ولا 3 لترات انا درت 8 مغارف. جاتني les normes هذيك parce que القدرة تاعي كبيرة، القدرة تاعي كبيرة ماهيش صغيره، ترفد 5 كيما هذه، ترفد 5 لترات الا ماشي كتر. انا دوك ما نحطش الماء، ما نحطش الطوماطيش حتى تولي la couleur تاع البصل في ال marron تولي كراميل، تكراميليزا، تلفت لي الهضره، تكراميليزا باش نحط الطوماطيش. لازم نقلي القدرة مليح باش تطلق لنا البنه. الله الله، الاخر اي طياب السر تاعو في التقليه، قليها مليح تخرج لك الماكلة بنينه. اما الزغلي وما يغلي باينة بلي فوت لهيه. هنا راني حاطه 3، 2 لترات، زوج هذه تاع 2 لترات ماء، كاسرونه تاع 2 لترات ماء، تاع 2 لترات ماء. كي نكمل نمرق بعدين نزيد نحط لتر ونص باش نكمل 3.5 لترات في هاد القدرة. هنا وجدت les frites. هنا كاين ثلاث حبات بطاطا كاملين. دوك نشوف est-ce que ندير دولمه ولا نبدل راي دقيقة الاخرانية ورانا معكم. كي طاب تكراميليزا لي البصل نحط الطماطيش. هنا راني دايرة 2.5 حبات ملاح، 2.5 حبات، وحده كبيرة وحده moyenne صغيرة. المهم يا ديروا زوج كبار على جهة، يا ديروا 2.5 حبات. نخليها تتقلى هذه مع بعضها شوية برك، ونحطوا لها طوماطيش concentrée باش يتقلاو مع بعضنا وتخرج لنا الزيت. هنا نحط 2 مغارف تاع طوماطيش concentrée. ومع مغرف سكر صغيرة باش تنحينا الحموضة تاع الطوماطيش، ونقليوها مليح. هنا حطيت لها مغرف سكر، نخليها تتقلى تخرج الزيت تاعها كامل الطوماطيش هذه، ونرجع لكم. بعد ما تقلات باش ندير نحط وريقات رند، نحط شوية حشيش مقطفه، ونحط شوية كرافس. bon هنا حطيت الحشيش والكرافس، دوك نزيد نحط الحميصه ونخلي كلشي يتقلى تاني 10 دقائق ولا اكثر باش نمرق على جهة. قبل ما نمرق نحط les épices نسيتهم ونرجع لكم. هنا حطيت les épices كامل، نقليها ومن بعد نمرق على جهة باش نحط الفريك. toujours راكم معنا، نخلطها باش يدخلوا les épices كاع في بعضهم كيما راهي بدات تتعقد. نبقى نقليها هكا بخاص حتى يطيب الدجاج على بالكم، ودخل اللحم طياب باش تجيني بنينه القدرة. قلات القدرة وتقلات مليح كاع، نمرقها بزوج لترات تاع الماء هادو، نهزو من كاسرونه خير. بسم الله بسم الله، نزيدو لها لتر ونص تسخن ونكملوها. نكونو حطينا 3 لترات، نخليوها تغلي، كي يقرب الوقت نحطو لها الفريك. هنا نحطو الفريك تاعنا كامل. بسم الله. ساعة ساعة ونحركو، ما نغفلوش عليها باش ما يلصقناش الفريك لتحت. هكذا خليها طيب ونتلاقاو في صحن التقديم. نقبلها عاودو نردو الدجاج. هنا شربتنا صاي طابت. بسم الله. هذاك الدجاج فتتو. بسم الله. نستناهم يجيبوا لي الحشيشه اللي هي الدبشه، نحطها من الفوق وصاي. نقول لكم شهية طيبة، نتلاقاو في صحن التقديم. واش كاين remarquيتي تي في هذه الحاجة اللي ما عجبتكش الشوربة؟ لا. مش في الشوربة. عجبتني في هذا وين قصيص بالقراصيه برك. وهذه هي شربتنا طابت ووجدت. bon كانت النهار الاولاني ما درت لهمش السكر، ما درتش السكر في الطوماطيش كي كنت نديرها بها، جاتهم شوية حامضه. alors rectifiيت la faute تاعي وليت ندير السكر الاول باش ما ننساش، juste نحط الطوماطيش، نحط البصل، نحط السكر باش ما تلفليش وما تجيهمش حامضه، خاطرش حنا ما يحبوش الطوماطيش.